مرحبا بكم صديقاتي العزيزات الغاليات، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. جيتكم تحليل تاع الفيديو تاع سالومي. راها تقول لكم كنت حابة نخرج ونشري ونقي داري وندير ال ménage تاع رمضان، بصح ما قدرتش من المرضى اللي ديتها والحالة تاع اللحم اللي خلاتني ما نشافش. بصح اليوم قررت نخرج، راها تقولنا قررت نخرج ونديكم للحميز لواحد المحلات top top top. قالت لكم اللي نشوفها نهبل عليها. هنا قالت لكم مانيش راح نوري لكم المشتريات تاع واش شريت باش ما تعرفوش عندي طفل ولا طفله، لكن في الماعن راح نوري لكم واش شريت. اول حاجة قالت لكم شريت les sets de table زوج زوج زوج، هذو بالذات قالت لك ديت منهم les sets de table. قالت لكم كل موديل ديت منه زوج، اكيد غير ليها والزوج تاعها. الماعن قالت لكم راني شفت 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 عجبوني كلش عجبوني وديت les cintres. قالت لكم هذا النوع تاع البريق عجبني بزاف وغيرني، بصح ما لقيتش واش راني حابة. يا درا واش راها حابة، ما على بالناش واش راها حابة. قالت لكم هاد les boîtes ثاني كنت حابة ندي منهم، بصح ماشي هذا هو الذوق تاعي وما ديتش منهم. قالت لكم ايوا شكون يتفكر معايا هاد البليغة تاع بكري، تفكرتوها ولا ما تفكرتوهاش؟ المهم زاد سداتكم في هذه الجولة الرائعة لمحل الديكورات، ولا أروع ديكورات جميلة باللون الفضي والذهبي، ولا أروع. قالت لكم ديت حتى ما لقيتش وين نحط la malle تعمرت. قالت لك كل حاجة نديها أنا نقول لصاحبتي ادي انتي ثاني منها، عجبوها بزاف. خليت لكم الرابط تاع الحانوت تاع اللي راحت عنده، ها هو راه ديكوميهو. هاد المخدة قالت لكم نحت لي عقلي، انا الحقيقة ما نحتليش عقلي، وش فيها يعجب مخده كي المخاد. هاد الديكورات تاع رمضان اللي زادوا عليهم بكري يشرو ميعنات، يشرو طبيسيات، ويشرو كيسان جدد للفال، ويشرو كسرونه لل flan. وصلت على محمد هاو دوكا ولاو كلش doré وكلش ذهبي وكلش يتبع في la mode. الله اعلم، والله ما عرف الناس اللي راهم يجيهم دراهم، ربي يرزقنا ان شاء الله كيما رزق اللي قبلنا. هنايا هذو صح عجبوني، انا تاع الريشة هذه ما عجبتنيش، قولوا لي نتوما الا عجبتكم. انا ما عجبتنيش. هذو ال doré اللي عجبوني تاع ديكور تاع حلويات تاع كيما اللي يحطوا فيهم في les hôtels المأكولات، بصح هما لا لا، هذو تاع حلويات تاع زلابيه ومقروط وقلب اللوز والمكسرات وكلش. هذه عجبتني، بصح شتو السعر تاعها 620,000، très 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 غالية. انا ما نشريش ديكور كيما هاك 620,000، كل واحد ومقدورو، ربي يرزقنا ان شاء الله. قالت لكم هاد la collection ال vert عجبتني، دات الكبيرة والمتوسطة والصغيرة. هنا ثاني قالت لكم عجبتني هاد الانواع تاع الفيوزات والبخارات، دات موديل واحد راح توريه لكم في عبر الصفحة تاعها الرسمية تاع الانستغرام ولا تاع التيك توك. قالت لكم والفيديو جاي نوريه لكم هنايا اكيد. قالت لكم نتمنى تتابعوني باش تشوفوا جديد تاعي واش شريت، وتحضروا معايا كشف جنس الجنين، حفلة كشف جنس الجنين. قالت لكم كيما راني فرحانة حبيت نتوما ثاني صديقاتي وحبيباتي، قالت لكم نتوما ثاني نعتبركم الاهل تاعي، حبيت نفرح معاكم. هذه ثاني هبلت عليها وداتها، قالت لكم باش ندير فيها المكسرات والمعسلات في رمضان ان شاء الله لا كنا من الحيين. هذه ثاني قالت لكم حبيت نديرها ديكور فوق الطابله وندير فيها كاش حاجة. هذه قالت لكم، هي تقول لكم ننصحكم تروحوا لهذا الحانوت في الحاميز، قالت لكم vraiment عنده كلش top، واذا رحتوا ليه قولوا له رانا جينا من عند سالومي. كيما كنتوا تشوفوا كلش مليح كلش شباب. شوفوا هنايا ما شاء الله. انا الحقيقة ما شريتش لماعن في رمضان، اكيد من العام للعام نشري série تاع كسارن، ماشي هذوك الغاليين، نشري série خفاف. وهذا ما كان. شريت une cocotte، شوفوا قالت لكم هذه ثاني عجبتني. شوفوا فيها les modèles بزاف شابين. نفس الديكور من الفوق، بصح من داخل كاين فيها انواع، pardon. شوفوا راها توري لكم باللي كاين واحد القشرة رقيقه من فوق ينحوها كي تشري la pièce هذه. هذه ثاني قالت لكم شابه، نديرو فيها المسكوتشو ولا نديرو فيها les salés. قولوا لي لا عجبوكم نتوما واش شرات سالومي. انا الحقيقة عجبوني وتمنيت يكونوا عندي دراهم كيما دراهمها ونشري كيما راها شرات. هذه vraiment طيرت لي عقلي، قالت لك انا شريت وحده فيهم باش ندير بها ديكور في الصالون تاعي. اكيد قالت لكم راح نتقاسم معكم هذا الديكور اللي راح نديرو في الصالون تاعي. قالت لكم نتمنى تشاركوني رايكم وتقولوا لي الا عجبوكم الذوق تاعي والمشتريات اللي ديرهم باش نديرهم لكم في short vidéo. فهمتوا؟ عجبوكم؟ قولوا لي نتوما خياتي واش شريتو باش راحين تبداو رمضان. كاش طابليه تاع شغل؟ قال لك اضعف الايمان، لو كان ما تشري والو روحي شري طابليه تاع شغل يا جدك، au moins طابليه تاع ménage. انا والله غير الدرك مازال ما شريتش، شريت toile cirée وشريت كيما قلت لكم la cuisinière، كنت en panne، كانت la cuisinière تاعي بدات تقلقني ما وتهبل فيا، رحت شريت وحده. الا حبيتو ندير لكم فيديو عليها اما نوع تاع cuisinière اللي شريت. شوفوا هنايا، هنا وريت لكم الطريق اللي مشات فيها كي كانت رايحة تشري. قالت لكم شريت طراشن وشريت service à eau، وهذا ما كان. هذه هي كانت الجولة تاعي اليوم في الحميز والمشتريات اللي شريتهم. كي نروح للدار نعاود ندير لكم فيديو ان شاء الله ونوريهم لكم بالتفصيل. ان شاء الله الفيديو تاعي يكون عجبكم وتكونوا استمتعتوا به. ان شاء الله يلقاكم بصحة وعافيه، يلقاكم سيدنا رمضان بالصحة والعافية، ونصوموا بخير وعافيه ان شاء الله. الى اختي عزيزتي غاليتي صديقتي، الى لحقتي لهذه اللقطة من الفيديو وما درتيش j'aime، نتمنى ديري لي j'aime وتخلي لي تعليق مثلك يوري الراي تاعك ويوري الذوق تاعك الرفيع. نتمنى تعجبك الفيديو تاعي، نتلاقاو في فيديو اخر. مع السلامة.